كريم اول مرة يحضر اللعبة وخبصني خبص. ايش بيك؟ كلش متقيد. علي ايش متقيد؟ دخل الصورة بخشمه بس ابو الكاميرا قباله، خاف ياخذ الطاق. صدق انت تشاقه، صدق كريم تشاقه. وداعتك. يريد ينبش. ايوه، احنا بالصدارة. ابو الخنين. والعباس، اليابان بتفوز 10، انا بالصدارة. انا امنيتي بالحياة يهدف هاي اللعبة ابو طبار. عافية ايموني، فلوح الحب، مشتاقين يا روحي. شباب، هذا من يعرفه من يا جنسية يشجع العراق؟ يا رب عليك، يا رب عليك، يا الله.